احنا مش بنشارك في الكذب حتى لو كانت النوايا كويسه. حكت لي قبل كده ان هي دايما عشان تقنع ابنها انه يروح للدكتور بتقول له ان احنا رايحين المول، وفجاه يلاقي نفسه في العياده، وده كان بيخليه يعيط ويدخل في نوبات غضب ويتضايق اكتر، مش بس عشان ما كانش عايز يروح العياده، ده كمان عشان بيحس انه تم خداعه. ساعات الاهالي بيكذبوا على الطفل عشان يسهلوا الموقف، لكن الحقيقه هم بيصعبوا عليه انه يثق في اي حد بعد كده. ولو احنا كاخصائيين شاركنا في كده، فده هيخلي الطفل يفقد الثقه فيك انت كمان، وما يحبش يجي الجلسه ولا يصدق اي كلام يتقال له ولا منك انت شخصيا. وكل ده علشان كسرنا عنصر الثقه بكذبه اتقالت بحسن نيه. الاخصائي المحترف بيشتغل من ارض ثابته وبيقول الصدق حتى لو كان صعب، ولو ده حصل خلاص بنعمل التدرج في الكشف من غير خداع، بناء جسور من الثقه، مش ان احنا نخترق ده بشويه كلام حلو. الثقه بتتبني لما الطفل بيلاقي ان كل اللي بتقوله بيحصل حتى لو مش على هواه. طب ممكن تعمل ده ازاي؟ قبل الجلسه اتفق مع الاهل ان احنا ما ينفعش نخدع الطفل، اشرح له بلغه بسيطه، هنشتغل مع بعض شويه وكل حاجه هتبقى بخير. لو في شيء صعب الجاي ممكن تعرفوا ده بالتدريج، مش مره واحده. كل مره بتكون صادق فيها بتبني رصيد للمره اللي بعدها. لو قبل كده حصل لك موقف الاهالي فيها كذبوا على ابنهم وطلبوا منك انك تشاركهم في ده، قول لنا عملت ايه في الكومنتات.